جوهرة FM. الدنيا وما فيها. موعد جديد مع ربح، موعد جديد مع Lépidor. ربحوكم bon d'achat قيمتها 200 دينار من هدايا جوهرة FM و Lépidor. نحن اليوم موجودين في خزامة الغربية، كما العادة ندقوا على اي دار في جيك الخير ونشوفوا est-ce que عندهم Lépidor ولا لا. يلا مع بعضنا. سلام، مرحبا بيك. مرحبا، انت في المباشر على جوهرة FM. مرحبا بك، مرحبا بك، تفضل. اي قاتلنا تفضل، نبدا. مرحبا بك، كما قلنا نحن في المباشر حاليا على جوهرة FM، حابين نربحوك معنا bon d'achat قيمتها 200 دينار من هدايا جوهرة FM و Lépidor. قبل هذا الكل نتعرفوا عليك حاجة. مرحبا بك. ربح ربح، مرحبا حاجة ربح. اش تعمل في الدنيا؟ في الدار نتصور؟ قاعدة في الدار، قاعدة في الدار. وليداتك موجودين؟ عندي وليداتي، بنياتي معرسين، وليدي مازال، بنتي مازالت، عندي بنيه. قداش عندك من؟ عندي 6 صغار. 6 صغار، ان شاء الله ربي يفضلهم لك. كما قلنا نحن حابين نربحوك معنا bon d'achat قيمتها 200 دينار من اهداء Lépidor وجوهرة FM. كان نلقاو عندك اي حاجة Lépidor؟ عندي. نشوفوا يلا مع بعض. حاليا الحاجة ربح قاعدة تلوج على Lépidor، طول موجود معنا Lépidor، شوربة Lépidor كما قاعدين تشوفوا. على هيك مبروك عليك ال bon d'achat اللي قيمتها 200 دينار من هدايا جوهره و Lépidor. يعيشك يرحم والدك. جوهرة FM.